توبة أبشر ما شاء الله. تقبل الله تقبل الله. تقبل الله. الله يكسب أجر إن شاء الله. يجي أجر إن شاء الله. يجي أجر إن شاء الله. تقبل الله تقبل الله موفق. خلاص خلاص يا شيخ الله يقبل. الله يقبل إن شاء الله. يجي أجر إن شاء الله. الطائب من ذنب تم الله ذنب له. ما شاء الله. اوه الله الله الله. تقبل الله. الله الله يقبل ان شاء الله.